قناة ويك هنستعرض مع بعض أيام نوح، فأرجو الانتباه في هذه القصة للعلم والمعرفة، وسوف نذكرها كما ذكرت من باب الطرف الفكري والناحية التاريخية. تطاولت الأزمان وتطاول معها بنيان الكفر والفساد، فالمؤمنون قلة والكفار كثر والحكام بالطاغوت يحكمون. فكان إبليس على عرشه سعيدا بما فعله جنوده من الإنس والجن، فالسلطة بيد أتباعه، والكفر انتشر والفساد زاد والغلاء أصبح عادة، ونهبت الثروات وجاع المحتاج وذل الكريم، وأهين العالم وكل شيء باسم نظام إبليس الجديد. فغضب الله على من في الأرض غضبا شديدا، لكن برحمته الواسعة اختار نوح ليكون رسولا لهم. فخرج نوح إلى قومه يدعوهم إلى طريق الله، وهو من العمر 350 عاما، وله 4 أبناء هم حام وسام ويافس ويام. وذكرهم بالنبيين والصالحين الذين عبدوا الواحد القهار، فآمن قليلا من الناس. فخاف إبليس أن يتبعه قومه، فأطلق عليهم جيشه من الجن والإنس، فأهانوا نوح وأتباعه. ودعاهم نوح إلى الله 1000 عام إلا 50، فلم يؤمن معه إلا عددا قليلا، وتوعده قومه بالقتل والرجم. فدعا نوح ربه أن ينفذ وعده، وأن يفصل بينه وبين الكافرين. فأوحى الله إلى نوح أن يصنع الفلك، وأن ينبئ قومه بطوفان قادم سيدمر الكافرين. فسخر قومه منه، فسمع نوح نداء ربه وصنع الفلك، وجعلها 3 طبقات، فأسفلها للدواب، وأوسطها للناس، وأعلاها للطيور. لكن قومه أصروا على كفرهم، واستهزأوا به وببنائه الفلك على البر، فذكرهم بالطوفان القادم فأعرضوا عنه. فكلما مروا عليه وهو يصنعها ضحكوا منه واستهزأوا بما يفعل، فكان نوح من الصابرين. وجاء وعد الله، وركب نوح وأهله والمؤمنون برسالته الفلك، وكانوا 80 إلا ابنه يام كان من الكافرين. وأخذ نوح معه من كل طير ومن كل أنعام الأرض 2 إلى الفلك. أما ابنه يام فصعد إلى الجبل ليحتمي من الطوفان. وفار التنور، وأرسلت السماء ماؤها، وأغرقت كل نفس كافرة على الأرض، ولم يبق إلا نوح والصالحين في الفلك. فلما أذن الله أمسكت السماء عن المطر، وابتلعت الأرض ماؤها، ورست السفينة على الجودي. الجودي هو جبلا بتركيا. فخرج نوح من السفينة ومعه كل نفس حية، وشكر الله على نجاته ومن معه. وأقام نوح مذبحا لله، وذبح من كل طير وأنعاما حلالا قربانا لله. فعهد الله إلى المؤمنين بألا يغرق الأرض ثانية، وجعل قوس قزح تذكارا لعهده وأمانا للبشر من الغرق. وكرم الله نبيه نوح، وجعل أبناءه في الأرض كلهم من نسله ونسل أبنائه. فكان سام أبو العرب والفرس والروم، وكان حام أبو القبط والسودان والبربر، وكان يافس أبو الترك ويأجوج ومأجوج. ومات نوح وقومه على الإيمان، وتكاثر أبناءه وأحفاده وهم شعبا واحدا ولغة واحدة، فأعادوا بناء بابل العظيمة. وحينها ذكرهم إبليس بسيرة أجدادهم من قبل نوح، فتسلل الكفر والظلم إليهم ثانية، فعادوا كما كان أجدادهم إلا قليلا منهم، إلى أن جاء ملكا على بابل وكان كافرا، فأعجب بحكمه المطلق على شعب الأرض الواحد،
فقرر أن يبني برجا عظيما ليصل إلى السماء فيحكمها أيضا. ففرح إبليس بذلك وساعده بجنوده من الإنس في بناء برج بابل العظيم، فغضب الله عليهم وبلبل ألسنتهم فتكلموا لغات كثيرة ولم يفهموا بعضهم البعض. وانهار برج بابل على ملكه الكافر، وتفرق الشعب الواحد من حوله وأصبحوا شعوبا كثيرة بلغات كثيرة. فسقط رمز الكفر وسقطت بابل الأولى التي حكمت العالم، لأنها خالفت سنة الله في الأرض، وما من شعب خالف سنة الله في الأرض إلا وانتهى. وبابل الثانية ستنهار كما انهارت الأولى، والأيام ستقول كلمتها كما قالتها من آلاف السنين. القصة لم ولن تنتهي، فهي تعيد نفسها عبر الأزمان والأماكن المختلفة، فكلما أفسدت بابل زمانها في الأرض دمرت ونصر الله عباده المختارين. وبكده يكون انتهى عصر نوح. استنونا في قصة جديدة من وي.